وينه؟ ابو رسلان ليش ما عنده رتبه هو Winterbeard؟ من عندهم. ها ضحك علينا، ضحك على العالم، ضحك على واحد 40,000 واحد. لك احنا شو نسوي؟ وربي ضحك علينا هذا وربي. لا خلينا تستحي على رايك يا ربع، يا ربع. عادي عادي، اذا تردون تعبرون عليه عبروا عادي عادي، ماكو مشكلة. مسموح المرة، مسموح. مسموح مسموح. صدق صدق تحكي فزعه؟ نزل بشير. واقف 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 واقف. خلينا نشغل موسيقى ونسوي عتاب بين ابو رسلان وفزعه على الكاميرا. ان شاء الله. يا ابو رسلان مسموح اغلق. صدق يحكي فزعه؟ ايه. فوقها نظارات فوقها. يا ربع يا ربع، هسه شو اسوي؟ لا طبله بالكاميرا نزعه، دخل ربكم لا حد يقول لي نزعه، عيب عليكم ما تستحون انتم. شو نزعه؟ هتفسسيه نزعه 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 نزعه. هسه يكتبوا لنا نزعه. يا ربي يضحك علينا انت. هشو هالشراي؟ هشو هشو؟ وربي طالع حلو بالقران، اقول لكم الصراحة، وربي باللثام احلى من الحقيقة، وربي احلى، وربي طالع حلو. انا مكيف، انا مكيف وربي، وربي مكيف، وربي. خش اريد منك شغله فزعه، ما عليه، بس هيك اسحب شوية شوفوا مشوارك وصعدها. ايه خلينا نشوفه. خلي ابو علي يرجع لي. زينها. لا يا حيوان، الله يطيب. تفو عليك، تفو عليك. يلا نطفي الشمعة، نطفي الشمعة. طفي طفي علي. 1 2 3. عليك يا الله. رب.